صباح الخير أحبائي وأعزائي، كل عام وأنتم بخير. عشان الأول نقول ربنا يستر على الدنيا كلها دلوقتي بعد النزاع الرهيب اللي بين أوكرانيا وروسيا، وهنعرفكم إيه سبب الخلاف وإيه سبب بدء الحرب. الحقيقة قبل ما ابتدي في القناة أو قبل ما ابتدي في الحوار متنساش تشترك في القناة ولايكاتك وتعليقات الجميلة. لا يعلو أو لا صوت يعلو فوق صوت الحرب، هكذا يرى الرئيس الروسي فلاديمير بوتين، وهكذا فعل صباح الأمس عندما استيقظ العالم بأسره على أنباء سماع انفجارات في أوكرانيا وبدء عملية عسكرية روسية في الأراضي الأوكرانية. طب إيه سبب الحرب أو النزاع بين روسيا وأوكرانيا؟ الأزمة بين روسيا وأوكرانيا تعود لجذور تاريخية ومتأصلة منذ الدولة السلافية الشرقية المسماة بكيف روس، وروسيا حتى الآن لا تجد أوكرانيا إلا امتداد تاريخي وجغرافي ليها. يعني هي شايفة أن أوكرانيا دي هي روسيا، ويحمل تاريخ البلدين اتفاقات وانفصالات متعددة بين البلدين من قبل إعلان الاتحاد السوفيتي، والذي ستجد روسيا أن أوكرانيا لعبت سببا أصيلا في تفكك روسيا. ميل أوكرانيا دائما نحو الغرب وعلاقتها بالدول الأوروبية والولايات المتحدة كان يشكل إزعاجا لروسيا، اللي وجدت في ذلك خطورة على أمنها واقتصادها، خاصة بداية من فترة التسعينات اللي عانت فيها روسيا اقتصاديات بسبب الحرب في الشيشان. القوات الروسية، وبسنة 2003 بدأت أول أزمة كبيرة بين البلدين عندما أعلنت روسيا بشكل مفاجئ بناء سد في مضيق كريتش باتجاه جزيرة كوسا توسيلا الأوكرانية، فيما اعتبرت أوكرانيا أن هذا الفعل تعسفي لإعادة ترسيم حدود جديدة بين البلدين. ومن هنا بدأ التطور الحقيقي الأزمة الروسية الأوكرانية بشكلها الحديث. وبسنة 2008 أخذت الأزمة اتجاها آخر بعد محاولة الرئيس الأمريكي إنذاك جورج دبليو بوش ضم أوكرانيا وجورجيا إلى حلف شمال الأطلسي الناتو، لكن روسيا قبلت ذلك باحتجاج الرئيس فلاديمير بوتين الذي أعلن بشكل واضح أن روسيا لن تقبل الاستقلال التام لأوكرانيا. القوات الروسية، أوكرانيا لم تنجح في الانضمام للناتو بعد تدخلات ألمانيا وفرنسا لعدم خلق أزمات، لكنها استعاضت عن ذلك باتفاقية تعاون مع الاتحاد الأوروبي، وهو ما دفع روسيا لتضييق الخناق عليها اقتصاديا. وفي أعقاب ذلك وبسبب اضطرابات سياسية في أوكرانيا روسيا اتعمدت على ضم جزيرة القرم الغنية بالثروات، وهو ما أثار ضجة عالمية منذ عام 2014. لماذا ترفض روسيا انضمام أوكرانيا للناتو؟ ليه؟ السبب الرئيسي للأزمة الحالية الرفض القاطع الروسي لانضمام أوكرانيا ضمن حلف الشمال الأطلسي الناتو. وبدأ الرئيس فلاديمير بوتين منذ شهر ديسمبر 2021 بتوجيه رسائل للولايات المتحدة الأمريكية بشكل علني ألا تسمح بانضمام أوكرانيا إلى حلف الناتو أو تتلقى مساعدات عسكرية، لكن الحلف لم يرضخ لهذه المطالب وسعى حسيا نحو انضمام أوكرانيا. وتعتبر روسيا انضمام أوكرانيا إلى حلف شمال الأطلسي مزعجا لها ويمثل خطورة على أمنها وحدودها واقتصادها بسبب تشاركيه الحدود بين البلدين. القلق الروسي سببه الفصل الخامس من اتفاقية الناتو، والذي ينص على أنه في حالة أي هجوم يتعرض له عضو في الحلف يعتبر هجوما على الحلف بأكمله، بمعنى أي هجوم عسكري روسي على أوكرانيا بعد ذلك سيضع روسيا في مواجهة مباشرة مع 27 دولة على رأسها الولايات المتحدة وفرنسا وبريطانيا. بدأ الرئيس الروسي فلاديمير بوتين بتحويل تهديداته إلى أفعال
بعد نقل قواته العسكرية إلى أوكرانيا والتأهب لشأن عملية عسكرية بداية من شهر فبراير الحالي. وبدأت الحرب بالفعل. أفادت وكالة انترفاكس صباح اليوم بوقوع هجمات صاروخية على منشآت عسكرية في جميع أنحاء أوكرانيا، وبأن القوات الروسية قامت بعمليات إنزال في مدينتي أوديسا وماريبول الساحلتين في الجنوب. وكان الرئيس الروسي قد أطلق عملية عسكرية خاصة في دونيباس محذرا من أي تدخل أجنبي، وأن روسيا سترد على الفور. ووصف التحركات الروسية بالدفاع عن النفس من التهديدات. من جانبه قال وزير الخارجية الأوكراني في أول رد فعل على تلك الهجمات حسبما نقلت وكالة رويترز: بدأ بوتين للتو غزو واسع النطاق الأوكراني، تتعرض المدن الأوكرانية السلمية للضربات. وأضاف كوليبا: هذه حرب عدوانية، أوكرانيا ستدافع عن نفسها وستنتصر، ويمكن للعالم أن يوقف بوتين، ويجب عليه ذلك. حان وقت العمل الآن. الرئيس الأمريكي جو بايدن دخل على خط التطورات الحادثة اليوم، حيث هدد روسيا بالرد عن طريق التنسيق الفوري مع أعضاء الحلف الأطلسي لضمان رد قوي وموحد على التحركات الروسية. وأوضح بايدن أن روسيا وحدها هي المسؤولة عن الخسائر الكارثية للأرواح والمعاناة الإنسانية التي ستحدث. وقال إنه سيراقب الوضع من البيت الأبيض ويتلقى تحديثات منتظمة من فريقه للأمن القومي. ويجد مراقبون أن الحرب الروسية الأوكرانية لن تقف عند حدود البلدين، بل إنها لها تأثيرات عالمية على مستوى السياسة والتحالفات والاقتصاديات، فيما يشبه حرب عالمية ثالثة في الانتظار. كمان الحرب ديت العالمية دي هيكون ليها تأثير قوي جدا جدا على مصر، لأن مصر كانت بتستورد القمح من أوكرانيا ومن روسيا، وده هيأثر تأثير قوي جدا جدا على مصر. ودخول الحرب إلى مصر وروسيا وبتحارب مصر بهذه الطريقة، بطريقة غير مباشرة، إنها تأثر على اقتصاد مصر. حفظ الله مصر، حفظ العالم أجمع. ونقول له يا رب مد إيدك وتدخل، وإن شاء الله يكون خير وربنا يكون معاكم. آمين.